عملية الاستيلاء هذه تشعل بين المطيرجية حروبا لا نهاية لها، وقد تفتح بابا من العنف لا يمكن إغلاقه. خلي ولي هو طير نمونة، هو كله ب2000 دينار، والله العظيم كله طير ب2000 دينار. هم ذول شايفين طيور، ذولا ما شايفين حتى طيور، ما شايفين بالقران. يردونهم بس حجه واحد يضربهم حتى فصل شيء. ايش قد يريد؟ 2000 3 اعطيه بس خليه يطلعه. يريد مشاكل انا ما عندي مانع، امشكل. عالم تقاتلت هاي بالحي ذاك اليوم القاطين، البيت بالحي القاطين تقاتلوا، اثنين شباب راحوا على مد الطيور، ومرة وطفل، شنو ذنبهم بالله؟ والله على مد الطير ما يسوى 2000 دينار، 2000 دينار ما يسوى له، هو طير. لو اريد مشكل والله العظيم هسه اطلع الطير من عينه بالقران، بس مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي بس اسوي مشاكل قبل تفتر على حيدر. انت ما تقعد راحة وانت هيك وانت هيك ويطلعون من هاي كلاواتك خلي على صفحة. لا لازم فالمطيرجي رغم رقة مشاعره يتحول أحيانا إلى شخص آخر قاس وعنيف إلى درجة تجعله يقطع رأس الطير بيده ثأرا لنفسه من زميله الذي استولى على طيوره ولم يعدها. جابكم هنا وقت لقاء هسه، وقت تصوير، شنو السالفة؟ صدق كذي جابكم لهنا؟ دروح نزلوا نزل، انا اروح اطالع والله العظيم. يلا نزلوا يلا، ماكو كل لقاء ماكو، ما اسوي. شنو السالفة؟ لا صورني، حتى لا صورني، هاي الا صورني. اقول لا اكذب الطيرة من هسه والله. شنو سالفته؟